النهاردة قررت آخد خطوة جريئة ومجنونة، يمكن تكون آخر خطوة في حياتي. أنا واقفة دلوقتي قدام بيت حسنين، البيت اللي كل الناس هنا في البلد بيتهامسوا اسمه كأنه لعنة، وبيقولوا إن اللي بيدخله عمره ما بيخرج. بس أنا مش مصدقة، أو يمكن مش عايزة أصدق، وعشان كده هخش وهصور كل لحظة، يمكن أثبت إن الرعب مجرد وهم. واضح إن دي كانت أوضة نوم قديمة شكلها سايب من سنين، بس المراية اللي في الركن شكلها مش طبيعي خالص، كأنها بتراقبني وكأنها مستنية حد يجي يبص فيها. بقالها كتير قوي. مسح التراب اللي عليها وبص، يمكن ألاقي نفسي ويمكن ألاقي حاجة أنا مش مستعدة أشوفها. نهار اسود، ده مش أنا خالص، ده وشي من هنا عينين وبيضحك لي. الصور المعلقة على الحيطة شكلها قديم من أيام الزمن الأبيض والأسود، بس دلوقتي الوشوش فيها بتتحرك، بيبصولي، وكل وش فيهم عينه عليا كأنه مستنيني. واحد بيهيط والتاني بيضحك والتالت وشه بيتقطع قدامي، وأنا مش قادرة أعمل أي حاجة، كأني محبوسة جوه كابوس. صوت اللي جاي من البدروم تحت شبه صوت بابا، نفس نبرته، نفس طريقته لما كان بيصحيني وأنا صغيرة. بس إزاي؟ بابا مات من سنين، والصوت ده طلع مش هو أو طلع حاجة تانية. أنا مش عارفة إذا كنت هعرف أطلع تاني من المكان ده. مش عايزة أبقى وشي على حيطة، مش عايزة أبقى جزء من اللعنة دي. أنا دخلت غصب عني، أرجوكوا سيبوني. أنا ماليش ذنب، والله ماليش ذنب. عيلتنا بتكبر وش بوش وش بوش.